الاكثر على الساحه دلوقتي حسن شاكوش وحمو بيكا وعمر كمال. اكتر في الساحه كانوا انت دلوقتي افضل من عمر كمال وحسن شاكوش؟ احنا ما نتكلمش اصلا بيهم عشان ما فيش، مش قصدي حاجه والله، بس احنا ما بنسقش الحان، دي اهم حاجه يعني. احنا كلح ما بناخدش لحن ونية وبنسقه. ربنا يوفقهم، ربنا يوفقهم خالص. اللي يقول يعني انا بحبهم على فكره، بحبهم وعندهم شغل كتير كويس والله العظيم، وتجارب كتير كويسه، بس احنا ربنا كرمنا وعملنا اغاني بسطت الناس، وممكن اقعد اعدي لك اغاني جابت ارقام، واغاني كمان لحد النهارده مستمره الناس حافظاها. ف اللي عايز يقول يعني.